أهلا يا بشر. بعد اختفاء 50 سنة، الساعة 12 بالليل، حسيت ان انا عاوزة اشارك حاجة، فانا هشارك الحاجة دي. في حاجة الحياة علمتها لي الفترة اللي فاتت بالطريقة الصعبة، فايه نتشارك الدروس عشان نختصر على بعض الوقت ولا ايه؟ بالظبط كده. انا اصلا شخص قليل الكلام، يعني انا في العادي مش بتكلم كتير، بس طلع في عمق اكتر للموضوع ده. الفكرة مش في ان انت مش بتتكلم، الفكرة انت تتكلم صح. ممكن تتكلم نص ساعة في اليوم تبهدل فيهم الدنيا، ممكن تتكلم اليوم كله بس ذكي، محدش يمسك عليك حاجة. فده ايه اللي اتعلمته الفترة اللي فاتت، اتعلمت امتى اسكت. فهقول لكم امتى نسكت من وجهة نظري اللي هي تجربتي الشخصية. اوكي، اول حاجة نسكت عن اي حاجة سلبية، زي واحد القصص القديمة المؤلمة، الترومات. القصص القديمة المؤلمة اللي مش هتفيد لو احنا اتكلمنا فيها، مش هستفيد حاجة. كل شوية اقول اصل كذا اصل كذا اصل كذا، ما كذا حصل خلاص، يعني كذا خلص وحصل. هنقعد كل شوية نفتح في جروح الماضي الا لو الكلام ده هيفيدنا. يعني واحد بيحكي للدكتور بتاعه، طبيبه النفسي هيظبط له الدنيا. حد بيحكي لربنا يطبطب عليه شوية مثلا، هيكتبه على ورقة عشان يعترف ان حصل كذا كذا وانا معترف متقبل. ماشي في اوقات معينة، لكن مش عمال على بطال، مش كل شوية حصل اصل كذا اصل خلاص. خلاص، اللي حصل حصل، نقدر نتقبله بقى ولا ايه؟ يعني بيحصل ليك وبيحصل لغيرك، مش حاجة خارقة. يعني تقبل ان ده حصل ليك زي ما بيحصل لنا كلنا حاجات. يعني بطل ترفضه اصل حصل كذا كذا، لا هو حصل كذا كذا وخلاص. اوكي نحاول يعني. تاني حاجة، نبطل نتكلم عن حاجة سلبية مستقبلية اللي هو سوء الظن. ادي فرصة للحياة ان هي تفاجئك باحتمال مختلف. انا مش عارفة ابص فين. يعني ادي فرصة للحياة تعلمك. ادي فرصة للحياة تفتح لك احتمال مختلف، يمكن المرة دي تبقى مختلفة، ولو مش مختلفة ما حصلت قبل كده ممكن تحصل تاني، فاحنا متقبلين الوضع برضه. فما نقعدش بس ايه نقفل الاحتمالات ونقلق نفسنا وخلاص. وفي الغالب الحاجة دي برضو مش هنقدر نغيرها، يعني الماضي ممكن نشتغل عليه، المستقبل مش هنقدر نتحكم فيه، بس ممكن نساعد نفسنا ان احنا على الاقل نبطل نقلق عليه، وهو هيجي في وقتها وهنعرف نتعامل فيه. هنتعامل معاه في وقتها، نطلب من ربنا مثلا يا رب انا قلقان من كذا كذا، يا رب ساعدني انا مش عاوزة ده يحصل. ونطبطب على نفسنا كده ونهدي الجهاز العصبي اللي هو يا عيني مقلي مش هما بيقولوا فرايد؟ الجهاز العصبي مقلي، فلا نهديه شوية. نسكت عن الكلام السلبي عن حد. ليه حد مضايقني اديله طاقتي وانتباهي؟ يعني انت مضايقني واديك طاقتي وانتباهي؟ لا مش هيحصل. خلص مش هتكلم عنك. انت فاكرني هتكلم عنك؟ حتى الكلام عنك مش هيحصل. وكمان عشان ما تحطش نفسك في موقف محرج، كلام يوصل له، وبعدين لو كنت شجاع كفايه كنت قلت له وجها لوجه. وفي الغالب ما تعملش كده لو الكلام برضو مش هيفيد، لان الحاجه التانية الرابعه تقريبا، الجدال اللي ملوش لازمه. يعني انا لو واجهت الشخص بالحاجه دي هستفيد حاجه ولا مش هستفيد؟ لو مش هستفيد خلاص. يعني ليه اروح اجادل مع حد اقول ده انت عملت كذا وكذا اصل انت كذا وكذا؟ هو لا، انا عارفه اللي قدامي ده مش هيفهم شعوري. انا عارفاه، يعني ممكن لو انا مش عارفاه فرصه كده نتناقش وهو يستاهل، فاديله فرصه يوريني نفسه. يمكن هو يكون شخص لا لو اتكلمت معاه هيفيد، بس هو شخص لو اتكلمت معاه مش هيفيد. الكلام اللي هقوله ده هيجرحني وهيجرحه وملوش لازمه، مش هيغير حاجه. تجادل في رايي ليه؟ انا رايي كده وانت رايك كده، كل واحد رايه زي ما هو. في الغالب محدش هيغير راي حد، هو كل واحد بيبقى داخل عاوز يقنع التاني برايه. فما تفرهدش نفسك، ما تتكلمش وحش على نفسك. ممكن يكون حصل 5 مواقف كنت فيها مش شجاعة كفاية، هل هفضل اعرف نفسي طول حياتي ان انا مش شجاعة كفاية؟ بدي نفسي فرصة ان انا اكون شجاعة المرة دي. انا لما اعيد حكمي على نفسي كل شوية فانا قتلت الفرصة ان نفسي ممكن تغير الموضوع، لان انا حكمت عليها بشكل مسبق. فنديها ايه؟ فرصة. الكلام عند الغضب تقعد تهلفت بالكلام وخلاص.
عند الحزن الشديد برضو، لان احنا بنبقى وجهة نظرنا عن الحياة سوداوية، فبنشوف فيها السيء، فبنقعد نقول احكام ونأفور. اسكت، في الغالب اسكت برضو، الا لو هتفضفض لربنا لحد هيساعدك كده، لكن في المطلق ملوش لازمه. وفي الغالب انا اكتشفت ان معظم الكلام ملوش لازمه حقيقي. يعني انا دلوقتي بقيس الموضوع، هل لو انا قلت الحاجه دي هتفيد حد، اي حد في الكون؟ في الغالب لا، يبقى هسكت. في الغالب ايوه هتكلم وهنتحمل عواقب الكلام بقى، لان مجرد ما الكلمه طلعت خلاص معروف. سر حد طبعا ما تقولوش، يعني كلام منطقي بس هنقوله. عند ايه؟ لو انت ما تعرفش الحاجه، يعني لو انت ما عندكش معرفه عن الحاجه او خبره كفايه ما تقولش. دي منطقيه، بس يعني كم من الناس اللي بتقول كلام عبثي منتشر جدا. ما نتكلمش عن الحاجات الايجابيه. ولا سلبي ولا ايجابي، هنخرس خالص. ليه الايجابي؟ مثلا عن خطه مستقبليه غير مكتمله، خطة ضعيفة لسه ما عليهاش أساس على أرض الواقع، هي مجرد فكرة أو مجرد نية أنت بتطفيها قبل ما تبدأ. أولا عقلك يفتكر إن أنت عملتها ويبطل يساعدك، أو ممكن حد يحبطك أو يقول رأيه في المطلق. يعني تخيل حد يقول رأيه في المطلق، يعني ايه الفرهدة دي؟ طالما حاجة انت مقتنع بيها ومش حرام ومش غلط، خلاص يعني ليه نجادل؟ ليه هتقولي رأيك وقولي رأيي وحوار؟ الا لو انت الشخص اللي قدامك طبعا مش في المطلق، يعني كل الكلام مش في المطلق، يعني كل حاجة بتقيسها بمخك برضه. لازم اقول ده كل شوية احتياطي. ممكن انا حابب بس اشارك الحاجة دي مع حد واثق فيه، بس في الغالب لو هي حاجة لسه ضعيفة ما تشاركهاش. شاركها لما تكون مسنودة شوية، وده هينقلنا لتاني حاجة إيجابية ما نشاركهاش. الحاجات الحلوة في حياتنا نختار الناس اللي نشاركها معاهم، مش أي حد بنقوله الحاجات اللي في حياتنا برضه. أوكي؟ السكوت وقت ما حد عاوز منك رد فعل وهو قاصد ان هو مثلا يطلعك عن شعورك مثلا، دي احسن حاجة ممكن تعملها، ان انت تسكت، لان هو مستني منك تنهار. فانا لا، مش هعمل رد فعل. مش هعمل رد فعل. لو بنهار بعيد عنه، بس ما تديلوش اللي هو عاوزه. ما انت لما تقفل على نفسك قوي هتشوف زاويتك بس من الحياة. فانت ممكن عادي تنفتح لحد انت حاسس ان هو هيفيدك وهتستشيره ورأيه هيضيف لك. برضو الكلام مفيد، يعني مش كل حاجة صمت. يعني انت لما تتكلم هتلاقي الناس اللي شبهك، هتقول انت مين. ممكن توصل لفرص وحاجات ما كنتش هتوصل لها لو انت ساكت، وتروح اماكن ما كنتش هتروحها وانت ساكت. فهي كل حاجة ليها ايجابياتها وسلبياتها، منطقي. ولكن معرفش، انا حسيت ان معظم الكلام ملوش لازمة. حسيت ان الصمت سلاح. دايما بنسمع ان الكلام سلاح قوي، ولكن ادركت ان الصمت سلاح قوي جدا برضه. كلام من فضة، السكوت من ذهب. فممكن تتكلم اليوم كله بس ما تقولش حاجة من اللي انا قلتهم دول. تحافظ على غموضك، وتبقى بتقول كل حاجات كتير. بتتكلم في الفن، في العلم، في الحياة، في حاجات كتيرة ممكن تتكلم طول الوقت، بس ما تشاركش حاجات ما ينفعش تشاركها في وقتها.